بسم الله. السلام عليكم مشاهدينا الكرام، ومرحبا بكم في حلقة جديدة. اليوم جايب لكم شيء جديد. حابب أتعلمه ونتعلمه مع بعض، اللي هو استخدام برنامج يعني قطعة ال HP Tuner. أعتقد إنه أغلبكم بيعرفها، وخاصة الجماعة بتوع السيارات الأمريكية بيعرفوها جد المعرفة. وهاي القطعة اللي هو الإصدار الجديد منها اللي هو ال MBVI2. هاي القطعة mainly تستخدم يعني لبرمجة يعني محرك وكمبيوتر السيارة، والحصول على أداء أعلى، أو لتعديل بعض الخصائص. يعني مثلا تغيير سرعة المراوح، متى تشتغل المراوح سرعة قصوى، متى السرعة الدنيا، الريس حق السيارة، الاستجابة حقة الجير، التايمينج. ففي أشياء كثيرة هاي القطعة بتسمح بيها، وبتقدر تتحكم يعني في كمبيوتر السيارة. أنا ما بدعي إني خبير فيها أو في البرمجة، لكن عندي معلومات لا بأس بها، وحاب أبدأ يعني في الموضوع، ونبدأ مع بعض. وأرجو من أصحاب الخبرة أو اللي عنده معرفة أو قراءات في الموضوع إنه ما يبخل علينا ويشاركنا، نتعلم مع بعض. أعطيكم اللي أعرفه، وممكن أنتم برضو يعني تعطوني اللي تعرفوه. ويعني من خلال القناة والفيديوهات ممكن كل يوم يعني نكتشف خاصية جديدة وشيء جديد ممكن نستخدم فيه القطعة. بس أنا عموما بالنسبة لي هذا استخدام شخصي، ما أبغى أطول عليكم في الكلام. باختصار شديد، أنت بتوصل القطعة بالسيارة بمخرج ال OBD، بتقرأ إعدادات السيارة وتخزنها عندك في الكمبيوتر، تعدل عليها، وبعد ما تخلص التعديل بتكتب هذه القراءات على السيارة. فحنشوف مع بعض كيف ممكن نقرأ الإعدادات حقت السيارة في هاي الحلقة. وفي الحلقات اللي جاية إن شاء الله شوي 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 إيش يعني ممكن نبتدي نجري التعديلات. وبرضو في هاي الحلقة إن شاء الله حنعمل تعديل على ريس السيارة، وحنعمل حنزود حساسية دعسة البترول. فهيا بنا نشوف كيف ممكن نقرأ الملف من السيارة. طيب الآن قطعة ال HP Tuner بنركبها في ال OBD port. السلك اللي جاي معاها نركبه فيها، بعد كده بنوصلها باللابتوب. طيب شو الحين احنا في السيارة، وأول شيء لازم نسويه هو إن احنا نقرأ البرنامج من كمبيوتر السيارة. وده بيكون من بعد ما شبكنا القطعة، بنحط السويتش على الأون، وبعد ما نحط السويتش على الأون نضغط على زر فلاش ريد فلاش، بعدين نضغط زر ريد. الحين هو راح يبدأ يقرأ كمبيوتر السيارة. هاي العملية ممكن تاخد 5 دقائق 6 دقائق. نرجع لكم بعد ما يخلص. الآن هو أعطاني الأوبشن، قال إيش تحفظ الملف. أنا حسميه مثلا يكون أوريجينال. ما راح هذا الملف الأصلي ما راح نمسكه أبدا، حفظناه. الآن أنا راح أسوي نسخة جديدة منه. هاي النسخة عاد اللي إيش أنا راح أشتغل عليها. سنسميها يكون V1، النسخة الأولى. هاي النسخة أسوي فيها اللي أنا عاوزه، وإذا اخترب معاي شيء أو تعطل معاي شيء برجع للنسخة الأصلية واكتبها على الإسيو حقت السيارة. أوكي شباب، الحين إحنا فاتحين الملف اللي إحنا
سويناه كوبي منه. أول شيء يعني البرنامج حق ال HV Tuner احنا الأهداف اللي حددناها اللي قلنا ايش، انه عاوزين نزود الريس حق السيارة، فهذا حيكون في الأوبشن تبع الانجن هنا، بعدين ايديل، بعدين على بيس، وهنا في البيس ايش نبغى نسوي؟ يعني انا هنا كاتب لك ان السيارة لما تكون في الباركينج او نيوترال درجة حرارتها ماينس الى مثلا 32، الريس راح يكون ايش؟ حيبدأ ب800 ويقل معاك لين يوصل لايش؟ الى 600، اللي هو عادة الثرموستات حق السيارة مثبت على 88 تقريبا، فحيكون الريس تقريبا 600 اذا انت على الباركينج، واذا عشقت الجير راح يكون معاك 525. فانا ايش ابغى اسوي؟ انا ابغى ازود الريس هنا، سرعة المحرك لما تكون انا واقف في الاشارة انها تكون 700، وعلى اساس انه الاداء تبع المكيف يكون اعلى راح اظلل هنا اقول له لما تصل درجة حرارة السيارة ل80 وفوق خلي لي الريس 700 يساوي، ولما يكون الجير راكب خليه 625. ليش انا ما خليته نفس الشيء؟ لانه اكثر من كده السيارة راح تبدأ تحاول تتحرك، لان خاصة في السيارة جير اوتوماتيك، فراح تحاول السيارة تبدأ تتحرك، وحيكون هذا الشيء يعني مزعج في الإشارة يعني. فإلى هذا الحد هذا أنا جربته في سيارة ثانية فوجدت إنه هذا الأفريج معقول 625 راوند بير مينت، وكذا إحنا بنكون خلصنا الموضوع حق الريس. الآن الشيء الثاني اللي إحنا عايزين نسويه اللي هو تحسين الاستجابة حقت الدعسة حقت السيارة. الثروتل بادي حق السيارة كهربائي مش بسلك، عشان كده يعني انت فعليا لما تضغط دوس البترول مش انت اللي بتدوس البترول، انت بتدي اشارة للكمبيوتر، والكمبيوتر هو اللي بيفتح الدعسة، فهاي الاستجابة الكمبيوتر هو اللي بيقررها كيف شكلها. حساسية الدعسة موجودة وين؟ موجودة في الفيول، في الباور انريتش، هنا الثروتل. انا هنا الثروتل عندي موجود انه السيارة تعطيني هنا الموجود ان الباور راح يجيك على 87% من الضغط على دواسة البترول، يعني لما تضغط 87% راح يجيك الباور الكامل. لا انا ابغى الباور تجيني بدري عن كده شوية، هخليه من 0 لين 3000 تقريبا، يكون الحساسية 77. أكثر من كده على السرعات العالية، يعني لما يكون RPM عالي تكون الحساسية 65. كده صار عندي السيارة إلى خلينا من 3565 وهاي 65 خلاص من 3000. فهاي بالنسبة لحساسية الدعسة. هنا برضو انه لاحظوا هنا مسوي لي انه الديلي، يعني الباور راح يتم فيها ديلي لين 5000 في الار 5000، يعني هنا الان لا انا ابغي يعني يبدا لي بدري شويه، فراح اخليها اذا كان الار بي ام يعني 3000 او نخليها مثلا 2500 2500 يعطيني الفول باور. بس هذا اللي احنا عاوزين نوصل له في هذه الحلقة. يعني كيف احنا قدرنا نزود الريس وبعدين نعدل على كمبيوتر السيارة. احنا الآن في السيارة وعاوزين نكتب التعديلات اللي سويناها على كمبيوتر السيارة، فنحط السويتش على الأون ونروح على هذا الزر ونضغط عليه. أنا عندي اختيارات،
إني أنا أكتب collaboration أو إني أكتب full write. فأنا طبعا كنت يعني سويت نسخة سابقة وأنا بجرب، فلا أنا حختار collaboration وحقول له write. بدأ يشبك على السيارة. خلاص كده خلص هو الكتابة. الحين نشغل السيارة. لاحظوا شباب ال RPM على كم؟ تقريبا على 700. الحين لما أركب الجير شوفوا على كم. أتمنى تكون الحلقة أعجبتكم، ونشوفكم في الحلقة